إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر على الأمر. خلاص مجرش على إكتياو إيه آية قرانا روح لا قالت إيه قرا هذا الله أكبر لا إله إلا الله. خلاص انقدياو عالم بمنو تدناقت ያው የሳምንት ሺህ ሴቶቹ 15 ሺህ ገመታሉ ይላል። እንደዚህ አይነት የሰው ብዛት ጀናዛው የሸኘው የለም ከኢማሙ አህመድ ሐንበል በስተቀር ይላል። የሳቸው ጊዜ ወደ ሚሊዮን ሰው የሸኛቸው ይላል። ስንት ሺህ የሻም ህዝብ በሙሉ ወጣሱ ጀናዛ ለመሸኘት አንድ ጠላቱ ብቻ ተደብቆ ጉድጓድ ላይ ገብቶ ዋለ ይላል። አፍሮ ማለት ሱብሃንአላህ። ያው በተለይ አህባሾች ከፈሩህ አብዱላህ አልሐራሪ عملوا لما يستيق والهبشي المسكين الذليل الضال المجل المهرف المبدل المغير المبتدئ الضال كفر شيخ الإسلام وبحر العنام كتب كتابا بهذا السدد فقال المقالات السنية في دلالات أحمد بن تيمية مع أنه لم يكفره. وكذلك يسوع كتاب ابن تيمية ملاخي أفاج عن استراتيجيات من دلنا كافرنا ومالت انجي برد بملاش بسنة صحف بملم سلما يتشال عالم لمولا كتاب سنة آفا أسو ما أكفر انجي ليلا مفتح يلم بمين أسو ودا ما أكفر إذا بعالم يعني أسو ميتالو إما يكفرونه وإما يبغضونه وإما يهدرون منه ويكفروتان ويقلوتان ويكسرات لك سلال شالوتنا. ولكن بإنصاف يسر ما مننا حقيقة الله بيقل الله والله إدمياتهم على الأسأل الله أن يكون نبر كذا للسوق زبي قوم نبر. ولكن ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور. وقد أفأت في بعض الرسائل إن شاء الله لم يتوسنا يتناقر كبة الله إذا يسر الله طبعه الإلواء من أدلة الاستواء من هذه الرسالة إن شاء الله إذا يسر الله طبعها وستأتيكم وتنظرون فيها إن شاء الله. على سبيل المثال خليل الهراس نبالو جامعة الأزهر لاي تمرقوا وطا جامعة الأزهر يا بأكيدا بمنهج اسكزين ناچر صوفيا دين بلو انتن ناچو بل ابن تيمية ابن القيم لاي رد طاف النزي سوت أكثراቸው ዓለምን በጥቷል ብሎ አሉት። እስቲ ኪታባቸው ሲጡኛል ሁለት ወር ድረስ ابن تيمية ابن القيم ኪታብ አነበበ ሊያከፍረተ ነሳሰው እንደ ውዝር ባይኖር እኔን ያስከፍለኛል አለ። በእነሱ ይቃወም ነበር ከተመለሰ በኋላ ይሄ ዱንየት ابن القيم في انتظار الفرقة الناجية የሚለው ኪታብ ሸርህ ጽፏል። وشيخنا الشيخ محمد علي ابن آدم بن موسى الولوي مفخرة العالمين والمهندسين النحوي الحافظ المفسر اللغوي الصرف العالم الجليل استاتوا من الذين يكفرون ابن تيمية وابن القيم عندما يتوقع ولو أقردون نبروا مشايخو ينهو يصرف يا شائرة طريق عنا ميكتلون ليلا إيه حضرات الرسول داريو علم كتاب القباب بقلوا ابن تيمية كافرا من أقوام نبراتشو إيه الفكرة إذا فيدوال شيخ محمد علي آدم الولوي ودا مكة كيدو هذا يتوصل كتابوت كصعفوا بوهاي وستاتوا كنكناتوا من دينه يبني ابن تيمية كتاب لا من على مال مجمرة كافينا جميلو نجر إيزوان كافتم سيايو بحر لا ساحل له بس يقبان الله يميت على يقبان الله يميت على يقبان خلاص توبة درقوا إيو ذكيرا لا شرح مسلم لا يبن القيم ابن تيمية قول على أسقف ضبط بوتاي شفت كيف عالموچون الذي قدر جاهل ترى مقلد صوفي خرافي لا يعرف قدر ابن تيمية وابن القيم كتاباته وإنصاف أنبير عجائب الغرائب اللبت تفسير عجائب نو يا حديث الرداد عجائب نو إيراد الأدلة عجائب نو راساچ عرب ناچو ቋንቋቸው አረብኛ ነው። ሙአህላት ኢብሊያ አላቸው። ከምንጩ ቀጥተዋሉ። የአላህ ተሲጦ አለበት። የኢባዳ አይነት አላቸው። ስለዚህ እነዚህ ሰዎች ቀድራቸው ያወቀ ሰው እድሜው ሙሉ ያለቅሳል በእነሱ የተናገረ ከሆነ። ከዕለታት አንድ ቀን ከኢብኑ ተይሚያ ጋር ተገናኙ።
كذا لنا أهوال في النار بذي معنى لا يشاركنا أحد إننا ليتال كرامة معجزة كرامة تأمير أهلا كيف أدقاني كيكي أهلا إننا لا يقودانهم أنا تبدي أتقاروا أنا أخاطب كل أحمدي في مشارق الأرض ومغاربها أي شيء فعلوا في النار فأنا أفعله ومن غلب فعلي لعنة الله ولكن بشرط أن تغسل جسومنا بالماء الحار والخلال أنا كسرت قرب درسيا لرفائية طريقة أحمدية إيه طريقة مكتن هلا النقرال ورفعت صوتي دمتين كفارة يتنياو نقر بإساءة تسرف نقر إليه سرال الناس ودينا كاقاتر يا الله رجمان يرد وتشدد فالوال شرط جيل بتكس وانكم تاتي تاتبع لمن سينو لأنهم هي الفينا بإساءة لاي زدنا سيستم الله يا قراريتون انت المورا سنتاج القبال النارنيك بشجرة القمينوت زاف الله ويسون للتاج السور القبالو إساءة سفروك كسبت أي قاتل سوينته بيتجابتو كسوا ايه قشاشا ايه قباتا نغي النسا كذا بحالا يسون اجتتا إساعت إليك بالله يا الله إرجماني بني ولد هذا إليه تشنف فالله خلاص من الأنشعك فرفعت صوتي وغضب تقول تودين سي كفارك كذا يا انجدي من آلاء من كان يريد الأميرة فليهدر حقابا على يمن جسون كبر باتزاز ميا كبر سوى ميكبر سو إنت سبز القدريات لا هذا تفريق للجمع وتدعير للوقت قد مرة زمنوا جمعا وبتنوا بل إن دين يوقد فأدخل أسبوعي وأسبوعك أنت بلي آتات جمر فارس والفراز يلوك كسنا يعني ليش كتأثرت يعني كترفع أو يا الله يرجع ما يبغى يشتغل فلا وين بتشتغل فينا يعني وين دمو بهونا بسالين إن تقللنا خلاص بينت الناس قبها يعني إيش تقاطر يعني كترفعت يا الله يرجع ما يبغى تبيع خلاص تشنف جمو إن دامت سوا يا كونفرنس بس شنفت ثبتنا إلى بل أهل الباطل علاتوچ وإن عصوا الله فيا فلا أعصي الله فيه معنا يعني علاتوچ بني مكلا يا الله بيونجلوا إني بنسوا اللهان الونجل يضيق صدري لأعداء علاتوچ يسف ما نو يسع صدري لطلاتوچ مسفار يمين قالوا إلى لم تيجي ليلة درس باينورو ابن القيم بيتشا بينورو بقوال إلى لازم له أهل البدع يناشر زلالات ولولا ابن القيم لم تنتشر زلالات إلى أعوذ بالله مما قال إن شاء الله أيها الإخوة الحضور أيها المستمعون أيها الشباب أيها الطلاب أيها أجيال المستقبل السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وإن شاء الله في هذا اليوم المبارك الرابع من شهر رجب الموافق لعام 1446 هجرية على صاحبه أفضل الصلاة وأتم التحية نمضي هذه الساعة الثمينة الوجيزة بذكر تاريخي وحياتي وجهادي ودفاعي ونفاهي وكفاهي واجتهادي وعلمي وعملي ودعوتي وحياتي عالم من علماء الإسلام وشيخ من شيوخ الإسلام وعلم من أعلام الإسلام وحافظ من حفاظ الإسلام ومجتهد من مجتهد الإسلام ألا وهو شيخ الإسلام ابن تيمية الحراني وقبل ذلك رحمه الله تعالى قرياو سلا عالموش من ناقر بإسلام من أكل بوتا قالوا سلا عالموش ما وق لعالموش بوتا مستت عالموش ما كبر حتى لا إسكال بالنسو لا ميزم تباتشون دفاع مادرجنا يتقطف باتشون شبهة للإف مغففنا مغلط من أكل بوتا عند الله ياو كقرآن من الرداو ሲጀመር አንቢያዎች አለይሂም ሰላም علماءዎች የአንቢያዎች አለይሂም ሰላቱ ሰላም ወራሾች ናቸው
ልክ አንቢያዎች ላይ ሰዎች እንደቀጠፉ ሁላ በዑለማ እስላምም ይቀጠፋል ما يقال لك الا ما قد قيل للرسل من قبلك ላንተ ይባልህም ካንተ በፊት ለነበሩ ነቢያቶች የተባለው አይነት እንጂ አላህ እንዳለው ነብዩ አለይሂ ሰላቱ ወሰላም العلماء ورثة الانبياء انه علماءዎች የአንቢያዎች ወራሾች ናቸው فإن الانبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما وانما ورثوا العلم አንቢያዎች ብርም ወርቅም አላስወረሱም ያስወረሱት ምንድነው علم ነው ዱንያዊ ዓለማዊ ማቴሪያል አላስወረሱም ያስወረሱት መንፈሳዊ ህሉናዊ አኺራዊ ልማትና መስተካከል አለበትን ኑር المستمر የሆነ علم ነው ያስተላለፉት ይላሉ ነብዩ መሐመድ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ለአንቢያዎች አላህ የዋለው አይነት ለዑለማዎችም ይውላል ምናልባት እንደ አንቢያዎች ናቸው 100% ባንልም ማለት ነው እና ያው አላህ ጀለ ወዐላ ምን ይላል ان الذين امنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا ይላል እነሆ ላመኑና መልካም ስራ ለሰሩ ሰዎች رحمن እጅግ ሩህ አዛኝ የሆነ አላህ ውዴታ ያደርግላቸዋል አይ في قلوب المؤمنين በሙእሚኖችና በሙእሚናቶች በተለይ በአቂዳቸው በመንሃጃቸው በመንገዳቸው ላይ የሚገጥሟቸው በሆኑ አካላት ልቦና የነሱን ውዴታ ያደርጋል ይላል وقال جل وعلا بعدما ذكر انبياء كثيرين في سوره الصافات إن من عبادنا المؤمنين إنا كذلك نجزي المحسنين الله جل وعلا سيدنا نبي الله نوح دعواته جهاداته نصراته دعاته ከተናገረ በኋላ ልክ ለነብዩ نوح እንደዚህ አይነት ውለታ وتركنا عليه في الآخرين ودفيت بمنته للدوش تاريكون أسكران اللت أبقينا له سناء حسنا وذكرا عاطرا ملكامه ونمداسينا ديوم دمو الجق يا مارنا عند الشتو يمنودد يهونا زنا أسكران اللت لال قتلوا إنا كذلك نجزي المحسنين لك لنا بلا نوح عندي عينة ذكرا حسن عند أسكران اللاتشو عند أسكتلنا اللاتشو عينة الله لمحسنون بوغو ادراجي لهونوتم እንደዚህ እናደርግ إنا كذلك نجزي المحسنين إنا كذلك أي مثل ذلك الجزاء في إبقاء الذكر الحسن والثناء العاطر لنوح كذلك نجزي المحسنين بإبقاء ذكرهم እንግዲህ ያው ለነብላኑ ጥሩ ዝናና ጥሩ ያው ታሪክ እንዳስቀጠልንላቸው እንዳስቀራንላቸው ሁሉ በቀጣይ ትውልዶች كذلك ملكان بوغو لميسرو سوچم እንደዚህ አይነት ثناء حسننا ذكرا عاطر ጥሩ ዝና الناس ቀራላቸዋል الناس ቀጥልላቸዋል ይላል አላህ ጀለ ወዐላ ይሄው እንግዲህ ኑህንም ተናግሮ ይሄን አለ ሸይኽ الانبياء ابراهيم ተናግሮ ይሄን አለ ان من شيء ابراهيم الى ان قال يا وتركنا عليه في الاخرين كذلك نجزي المحسنين إنه كان من عبادنا المؤمنين لال لإبراهيم زنانا تاريخ أسكرانا الله شو كذلك بقوا أدراج لونوت إن زنانا تاريخ الناس قتل الله شو على لال كذلك ياو نبي الله عليه السلام مماننا ونبي الله موسى هارون تناقروا وتركنا عليهما في الآخرين أي أبقينا لهما ذكرا حسنا وثناء عاطرا في الأجيال المستقبلة የሚቀጥል በሆኑ ተውልዶች ታሪካቸው የሰሩ ጀብዳቸው እንዲቀጥል አደረግን ይላል አላህ ጀለ ወዐላ كذلك ኢልያስ ተናግሮ وتركنا عليه في الآخرين يعني በቀጣይ ወደፊት የሚመጡ በሆኑ ተውልዶች የሱን ዝናና ታሪክ እንዲቀጥል አደረግንለት ይላል إنا كذلك نجزي المحسنين ይላል ልክ እንደዚህ አይነት ታሪካቸው እንዲቀጥል እንዳደረግን ሁሉ የአንቢያዎችን የነሱን ወራሽ የሆኑትንም እንደዚህ ታሪካቸው እንዲቀጥልና በቀጣይ ትውልድ እንዲወሱ እንዲወሩ እንዲዘከሩ ያው እንዲወሱ እናደርጋለን ይላል وقال جل وعلا إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد ይላል እነሆ እኛ መላእክተኞቻችን ልንረዳ እና ያመኑትንም ልንረዳ
يت في الحياة الدنيا بدنيام هيوت ويوم يقوم الأشهاد مسكاريوت بميقوموا بت أن يوم القيامة إلى الله جل وعلا وقال جل وعلا إنما يخشى الله من عباده العلماء خشية إجلال تكلين ومفرات يما تلك يما وق مفرات ميفروت علماء أوشناتشو إنما أداتها تحصر تفيد حصر المذكور ونفي غير المذكور انقدي تكلين علماء أوشناتش الله ميفروت يا الله فرهاتشا تكلين يبون علماء أوشنو إنجي ليلوج قا يلم وقال ابن مسعود كفى بخشية الله علما الله المفرات عالم نمون بقينا وبلو الله ما عبد الله المسعود ناقران إذن انجدي علماء أوش مكانا بإسلام تلك بوتانو قال جل وعلا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات كان أنت يأمنوا سووتشن الله كفر يا درجات الذي علماء أوشن درجات بين العالم والعابد نأثر كل ذلك بين السماء والأرض ميلو قالوا بعالمنا بعالم بالهونو مؤمن مكاكل كسماء اسكماتو درجات كمدرس كسماء يا كليلا وقال جل عليه يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون يمياقوا سووچنا ما يقوا سووچ اكلنا تشونا وقال النبي صلى الله عليه وسلم فضل العالم على العابد كفضل القمر ليلة البدر على سائر الكواكب يعلموا بالجاء عالم كان هونو لك ياسرا أراتنياو يا ليلة البدر ليلة التمام أنجرقا كليلا كوكب عندما يبلطنوا والعلماء يتفاوتون في الدرجات كما أن الأنبياء يتفاوتون فيها እንግዲህ አንቢያዎች እንደሚበላለጡ አይነት ዑለማዎችም በደረጃቸው ይበላለጣሉ ልክ አንቢያዎች በቆሙበት ስራ እስከ ቆሙ درجاته بذلك لا قيلان ولذلك قال الله جل وعلا قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني بلا عبر إيه الله بث منهجه منقده يدعوه وده توحيد ما استماروا كشرك ما استنققوا وده سنة سوتشن أمان نساساتوا كبدع ما استنققوا قطتنيا منقده نو بلا عبر ميهدبت ميكتلبت أقعامي لو بلا عبر إن على بصيرة أدعو على بصيرة كوكد قاروني دعوة رقالو أنا أدعو أنا إنهم ومن اتبعني ويدعو من اتبعني يتكترنيم دعوة يدرقال انقديا وده توحيد دعوة ما أدرك كشرك ما استنقق وقت تنترسو ينبياتو السرانو وكذلك الساتشون تكتايوش عند الزاناتشو كالو قد دعوة ما يدركو هنا ينبي تكتاي دونو أيشيلو أو قودم ودا توحيد ودا سنة ما يقابز ما يتعرق هنا كشركنا كبد أما يستنقق كهنا يا نبي تكتا إنتا تشو انبزام إجيد وردنا يكأنس مهنون ياسيزال فإذا كان الأمر كذلك فينبغي التعرف بالعلماء بعلماء أوش لا يتعرف ما التواوت لعلماء أوش قدر ماوت لعلماء أوش بوتا مسأت لعلماء الدفاع ما أدرك مقافة مكلاكل الدفاع والنفاع والكفاء مكافحة منافحة مدافعة لعلماء ما أدرك تلك يا الله سرانو قال جل وعلا إن الله يدافع عن الذين آمنوا إنه لمن سوّج الله يقافت إلا تشواللا وقال جل وعلا وهو يتولى الصالحين دقاقوش الله الشوماللا وهو يتولى الصالحين والصالح جمع صالح وهو من قام بحق الله وحق العباد يا الله المبت النباريه والمبت ميطبقوا صالح بالال واعظم الصالحين ما ناتوا علماء اوشناتشو ولذلك قال جل وعلا والذين يمسكون بالكتاب واقاموا الصلاه إنا لا نضيع اجر المسلمين على انه بكتابه قطميلو صلاه يقاقوم علم يالاچو اقاماچو قط يالا ان باوقوت يميسروا إنا لا نضيع أجر المسلمين إنه يالميوش من دا نابلاشم إهنا ميسروا علميناتشو بوغو سريناتشو لسو علميشوناتشو لسو يادروا لسو يقوموناتشو بمهونوم ينسوا من دا كانتو على درقوم إن الله يضيع أجر المؤمنين يعني إيمانانين دوز على بلاش بلال يا مؤمنوش وعناوچو علماءوچو ناتشونا وقال جل وعلا
إن الله يضيء أجر المحسنين يبقوا أدراجوچن مندا كانتو آيادر جميلة يا أجر ماله بدنيا بآخرة مكفنا ومن أجل العلماء في الدنيا أن يذكروا بخير في الأجيال المستقبلة أتعيبون تولدوج بملكام نقر موساتاتشو إيه الله بدنيا لمؤمنوش ككفروا العلماء عنده إيه نونا علماء تلك بوتا اللاتشو قرآن يقوموا بالنسونو النسوم يقوموت بقرآن نو وعنهم نطق القرآن وعنه نطقوا وبهم قام الكتاب وبه قاموا إلى ابن تيمية رحمه الله تعالى علماء انجدي بقرآن تقاقموا والو قرآن من النسو تقاقموا والو سلا النسو قرآن تناقروا سلا قرآن النسوم تناقروا والو إلى سلونا والمراد بالعلماء علماء السنة علماء الملة علماء الأمة لأمة يقوم لسنة يقوم لتوحيد يقوم زم يقوم لسنة يقوم شرك بدعان بسرعاتهم يستمروا الله بسطعته سطوتا في الخطب والدورات والمهادرات والحلقات العلمية وفي الخطب يعني على المنابر فوق المنابر وكذلك في جميع المناسبات إذا احتاج الحال إلى ذلك وفي التآليف እንግዲህ ያው በመልካም ያዝከመቱ የሚከለክሉ ያው ከሽርክ ከቢድዓ የሚያስጠነቅቁ የሽርክና ቢድዓ አይነት የሚናገሩ ከሽርክና ከቢድዓ የሚያስጠነቅቁ በሐለቀተል ኢልም ላይ እንደዚህ ኮንፈረንስ ላይ ኮርስ ላይ በሲነ ጽሁፍ ላይ ኹጥባ ሚንበር ላይ በየትኛውም ገጠመኝ እንዳስፈላጊነቱ የሚያስተምሩ እነዚህ ዑለማዎች አላህ ጀለ ወዐላ ትልቅ ቦታ ሰጥቷቸዋል ስለነሱ ቀድሩ ማወቅ ሸሪዓ ነው قرآن نو حديث نو حتى قال علي بن أبي طالب احترام العلماء دين ندين الله تعالى به على علماء وجن ما كبر دين نو الله من الجزابر قال جل وعلا ومن يعظم شعائر الله فإن من تقوى القلوب ذال يا الله يدين ملكتون أكالات ما تلقنا تلك بوتا مسعد انجري الله يمفروا كون سووج لبونا سرانو يعني من فإن من تقوى القلوب أي من عمل أهل تقوى القلوب الباج الله يمفروا كون سووج لبونا سراء عندناو بلو على الله جل وعلا إذن እንግዲህ ያው ከዑለማዎች ብዙ አይነት ዑለማው الحديث አሉ ዑለማው ተፍሲር አሉ ዑለማው الفقه አሉ ዑለማው الأصول አሉ ዑለማው النحو አሉ ዑለማው الصرف አሉ ዑለማው البلاغ ዑለማው الاستيعاب ዑለማው البديع ዑለማው المعاني አሉ ምናልባት ዑለማው المنطق እንዴት ይታያሉ علم المنطق في نظر الشريعة بشريعة إيتاء علم المنطق يتشالل يتشالل ذهب كثير من العلماء إلى أن علم المنطق لا يحتاج إليه بل إنهم حرمه كثير من أهل العلم منهم السيوطي الشافعي ومن النووي الشافعي ومن ابن قدامة الحنبلي وكثير من علماء الشافعية والمالكية والحنابلة حرامنا ودمالة دوالو من البات كشافعية يعني أبو حامد الغزالي محمد بن محمد الغزالي الشافعي المصري يتشالل ودمالته دوال وقال شيخ الإسلام تيمية لو فهو لا يستفيد منه الفطن ولا يعني يستغني منه الفطن ولا يستفيد منه البريد على قل لي بنه هو نسوم منهم كسو يفيدون غير يعني يبقى قال كسو بليد دمو من يفيدون وليس من تعلمه فائدة إلا إتعاب الأذهان وتضييع الزمان إلى ذهن ما كمنا جزء مقدر يجي حاجة أسفلاقي بيهون نورو يا انجدي سلف الصالحون بوتا يسكون سيجمر إيه انتنا أرسطونا أفلاطون أرسطو ميبال هذا فلاسفة من فلاسفة اليونان كجريكوش فلاسفانو إيه السنة انتنا الزقات جويلان وقولهم فالمنطق للمعاني نسبته كالنهر للسان لالو بيلوم كن إيه بزوم أسفلاقي اللو من نايلة إذن المشتري بتربع عقيدة بمنهج بتفسير بحديث بفقه بأصول بنزي لاي يتكال علماء أقاماتهم بسنة قد قالوا علماء النسو زمقوم للنسو زمقوم تغبينو ألاتوچاچو بالنسو ميكتفوباچو كون دفاع واجب نو لقرآن لحديث مقافتنا مكلاكا لإسلمنا واجب عنده نبين هلا
ለእንደዚህ አይነቶች ዑለማዎችም ዘመቆምና መጋፈጥ መከላከል ዋጅብ ይሆንብናል። እንግዲህ ያው ዛሬው እንግዲህ ያው ሳሂቡና ያው እንግዲህ በዚች ጀልሳ የምናየው ያው ዓሊም ዑለማኢ الاسلام እንግዲህ ያው شهير شهرة الشمس في رابعة النهار الذي اعترف لعلمه وجلالة قدره واتساع ذهنه وغزارة علمه المشاكك والموافق وداجنا طلات عالم مهونو لب سفي مهونو علم سفي مهونو وداجنا طلات يمسكرلت يهونا انجدي عالم من علماء الإسلام بقية السلف كما قال بعض علمائنا في مكة يسلفوش قرت نصر السلف وأظهر منهج السلف ودافع عن منهج السلف طيلة حياته እንግዲህ ያው የሰለፎችን መንሃጅ ያንጸባረቀ ያንሰራፈፈ በዓለም ላይ እንዲደርስ ያደረገ ለሰለፎች መንሃጅ ሲጋፈጥ ሲፋለም ሲታገል ያው እንግዲህ የኖራ ሼክ ይሆናል وهو أبو العباس تقي الدين أحمد ابن عبد الحليم تقي الدين ابن شهاب الدين عبد الحليم ابن مجد الدين عبد السلام ابن خضر ابن عبد الله الحراني النميري السلفي السني الدمشقي الحنبلي سيف الله المسلول على جميع من خالف الرسول يا رسول من نجبتك أرانا هلو الله يمززو قرادنا سيف يهونا مهي السنة ومميت البدعة إنه سنة هي أدراجي إن بدعان قدعنا كمدر قد أطفي شيخ الإسلام ومفتي الأنام وكاسر ظهور أهل البدع واللعام قدياو إينياو بدعان يقرسسا سنان يانقسا الله يا رسول من قد بتكعرنا هلو يتمزز قراده يدرقو شيخ الإسلام أنقافا ومفتي الأنام يا سووش مفتي وكاسر ظهور أهل البدع واللئام يا أهل البدعنا يا جلاجلوشن يا قابلوشن وقبلنا جربا ساباري هونو شيخنو ولد في زمان أذت فيه البدع وأهلها بدعنا بلا سوت إجك بتصفف الزمن تولدوا ولد في حران قرية بجنب تركيا أو في تركيا ترك بمي بالهجر وكذا قن بال بشامنا بتركيا مكاكل بال بوتا تولدوا في زمن انتشار التتار وسيطرتهم على بلاد العرب بعربوا علم بتقطعوا بالزمن إن بتصفافوا بالزمن تولدوا فلما خاف عليه أبوه عبد الحليم شهاب الدين الحنبلي انتقل به وبأخويه إلى دمشق عاصمة سوريا أو عاصمة بلاد الشام قصبة بلاد الشام إن ياو أجر سيور تتاروج أباتو هلت وندموچون إيزو ودا شام دمشق إيزو تقبا يلال إن ياو كذا فنهل من مئينها الصافي ومائها الكافي ونبأ فيها نبع السيل الجارش إن إنجلياو كذا كتراو من جنة وهات أطع قشاشان عرارقو عندما يوستو عينت علمون دزا يبزا هنا إلا لو إزالاي كبزو عالموت كرت إسكهولت متومي هونو عالموت أو علمك الطوال إلال كاباتو قرطوال تفسير يتوسن ينحون كتاب يفقه كتاب في مسجد الأموية بدمشق أباتو تفسير القرآن أسكران بريلال ودا هيا من سيهون أباتو انقديا وانتقل إلى رحمة الله بسوبوتا تقمت أيلال إن سورة نوسي فسر أمت أرسوال إلال استغرق عاما كاملا في تفسير سورة نوح
في مسجد دمشق الأموي الذي كان يدرس فيه والده وأبوه عبد الحليم درهلي ما اسكرابت بنبرو እንግዲህ ያው አባቱ ያስቀራበት በነበረው መስጂድ ላይ ያው እንግዲህ በቦታው ተዘክቶ ቁርአን ተፍሲርን ሱረት ኑህን እንግዲህ አመት ድረስ ፈጅቷል ይላሉ በየሳምንቱ በጁማዓ ቀን ጧት ፕሮግራም ነበረው ይላል አላህ ጀለ ወዐላ ያው በግሩም ይሄድ ኢልም አርጎታል وكان الفقهاء والمفسرون والمحدثون والأذكياء يستغربون من فرط ذكائه حلقة يسيقمط فهموا ما دو يدرس نبر ይላል ይገረሙ ነበር ይላል بل كانوا يندهشون በጣም ይደነግጡ ነበር ይላል سبحان الله الله يسطው يفهم قوة الفهم سبحان الله وقوة الحفظ جانا فتوان يجمروا ودا 18 عام ሲደርሰው ነው ይላል وقد يستغرب اعداؤه وهابيا ማለት ለራሳቸው ጊዜ 18 ዓመት የደረሰን ጫቅላ ልጅን ሙፍቲ ነው ብሎ ያወድሳል وهابيا ሙጀሲማ ሊል ይችላል بعد اعداء شيخ الاسلام تيميه አይሆንም ይባል ነገር የለም እኮ አህሊነት ካላ لا تستغرب من ኢማሙ ማሊክ በ16 ዓመታቸው ከፍተኛ ሙሽኪላ መዲና ላይ ተከስቶ እንደፈቱ ብዙዎች የተዳወሉሁ كثير من العلماء በመዲና ላይ አንዲት ሴትያ ትሞታለች ኢማሙ ማሊክ 16ኛ ዓመታቸው ነው የሆነ ሴትያ ቀረበች እንድታጥባት ያጠበቻት እያለ ወደ ፈርጇ ጋር ሲደርስ ያ ፈርጁ ከመሰይተ አላህ ብላ በእጇን ካስ ታደርገው የማይቷ ፈርጅ የምታጥበው የሃይዋን እጅ ጫመቅ አርገው ያዘው ቃጫም አርገው ያዘው ሱብሃን ከባድ ፈተና ነው اجتمع لهذه القضيه المؤذله علماء المدينه تسبسبوا እንግዲህ ወአፍታ ኩሉ ما فتح الله عليه ከፊሎቹ አይ በህይወት አለችዋን ለማዳን የዛችኛዋ ሰውነት ተቆርጦ እንትን ማድረግ አለብን አለቀም ሱብሃንአላህ አይ የሞተችዋ ገላ ከሚነካ በህይወት አለችዋ እጅ መቆረጥ አለበታል አይሆንም አለ وابدا كل ما فتح الله عليه والهمه ኢማም ማሊክ ልጅ ናቸው ሼኾቻቸው ሼኾች እዛ ለሐዲር ናቸው በዚህ ቀድያ ከዛ እንግዲህ ያው የሆነና መጨረሻ ላይ እጃወጡ ኢማሙ ማሊክ ረሂመሁላህ ምንው انا ارى رايا وهو ان تضرب الحية او تجلد 80 جلده በህይወት አለች እስቲ 80 ጊዜ ትገረፍ ብሎ ፈትዋ የሆነ ራእይ አቀረበ እስቲ ሞከረ 1 2 3 4 5 80 ሲባል ልቅቅ አደረገ እጆ استغرب الحاضرون من نوع مالك يا مالك من أين لك هذا وأتى بحديث أبي هريرة في الصحيحين غزا نبي من الأنبياء الحديث وفيه فلتبايعني من كل فلتبايعني قبيلتك حديث رجم نو يوسف بن ميبال بيت المقدس زمتنا بثلاثات رونا كذا بزان ጊዜ غنيماون ያው ከማረኩ ሽርቆት ከደት ከሌላ የከዳ ከሌ ከዚያ ነሳ ከሌላ እሳት መታታነሳው ነበር የመቅቡልነቱ ምልክት ነው እሳት መታ አልቀምስ ማለት ان فيكم قلولا لسرق سؤال ከያንዳንዱ ጎሳ ከያንዳንዱ ሰው ጎሳው መጥቶ ሙባደር ግልኛል አንድ ሰው መጥቶ እንትን ሲል እጁ በሱ ተጣበቅ ፈልቱባይኒ ቀቢለቱ በእናንተ የሰረቀ አለ ገኒማን ያሸሽ አለ መጥቶ የተወሰው እጁ ሲወተን ፈለሲቀት يد رجل او رجل بيده فقال ان فيكما قلولا امጡ አላቸው فجاءوا براسي يعني فجاء بذهب كمثل راس الثور የግመል ጭንቅላት ማለት የበሬ ጭንቅላት ሚያክል ወርቅ መጨመር እሳት መታበላችሁ ከዚህ ተነስቼ ነው አለ ይላል حتى قيل لا يفتو مالك في المدينه اذن فتوى ጀመረው በአሳስም ይሄ ሳይቀራ ከመሬት ተነስቶ እንዳይመስል እስከዛ ቁርአን ጨርሶ በበቃ ነፍይዞታል كذلك معناውን ቀርቶታል كذلك حديث نفذوا كتب الستان اندال لفظا وسندا ومعنى احاطه ارغوتال بحفظ ይላሉ የቁርአን ተፍሲር ማፈዝ ተጠይቀው ቁርአን ተፍሲር በል ሚላ አፉነ ፈታታበት ነሐፍዞታል معنى وحفظ القرآن አጠናቋል كتب الستان አጠናቋል وكذلك በሆነች ጀልሳ በሆነች አጋጣሚ የህፍዝ በቃ خلاص ወዲያ ሐፍዝ እንደው የሆነ ጊዜ ቤተሰቦቹ የሆነ ቦታ እንሂድ አሉ ለሆነ ጉድ አልሄድም አለ ቤት ቆይ እስኪመለሱ አንድ ሙጀለድ የሆነ ኪታብ ሐፍዞ ጠበቃቸው ይላል قوة الحفظ يشهد له كل احد حتى የሚያከፍሩ ሰዎች እንኳን
يمسكر اللتال قوة الحفظ أعطي جميع مؤهلات العلمية يا علم بكعات مياستو نقرو كله الله ستوتا قوة الحفظ يحفظ قوة إيه الله ميستونه كبات مسار سلفوت تلك تفاني ميادرقوا نقر حفظ نبر كتابان وكو تجماري صيف نبر وانا حفظ لاي نبر حديث ما يحفظوت سنت الشي يحفظوت رجالا وسندا ولغة ومعنى ومتن الحديث كلهم نبر يحفظ نبروا قوة الحفظ الله ستوتا وهو من القنصة من علماء القنصة ولذلك صنف الشوكاني كتابا فقال البدر الطالع في علماء القرن السابع እንግዲህ የሰባተኛው ክፍለ ዘመን ዑለማዎች በሚል قرن السابع من قرن بدر الطالع በሚለው شوكاني كتاب ጽፏል وذكر ابن حجر في الدرر الكامنة في أعيان الثامنة በሚለው أقصى وابن حجر من علماء القرن الثامن وابن تيمية من علماء القرن السابع من علماء القرن السابع إذن إنجلياو بحفظ ياو خلاص معروف مشهور يعني لا يخالف في هذا إما جاهل وإما حاسد حاقد فهؤلاء لا إبرة لكلامهما ويم جاهل ويم حاقد يهونا مكانيا هنا ويم على أواك إنجي أيكيد ميلان وكذلك من مؤهلات العلمية سرعة الفهم يفهم سرعة يمردات أقيموا فهم النصوص مردات آية من آيات الله حتى ذكر بعض العلماء كأن النصوص بين عينيه نسو التقال القرآن حديث مرجع لك بولت أين مكاكل يتسعى مسنبر الآن قوة الفهم وقوة الحفظ وكذلك وقوة الصوت الآن صوت جحوري دمز ما عندي دبلك لك عرقوا نبر يزار سبيكر إنه دمز ما فيها بل يلبى الزمن كيوم من الأيام بطائية رفائية أحمدية ميبالو طريقة أكالات كالنسوغا قطة من نزيبت عام خرافاتوش ناتشو دبياتين عرش لا يتمتوان مينو ناتشو يمج الرشا بفساد يدرسوا أكالات ناتشو كالتات عندك أنت بثيمي أقاتا قناني كذا لنا أهوال في النار بذي معنى لا يشاركنا أحد إننا ليتال كرامة مؤجزة كرامة تأمر أهلن كيساد قاني كيكي أهلن إننا أي قودانم أنا تبذي أتقارون أنا أخاطب كل أحمدي في مشارق الأرض ومغاربها أي شيء فعلوا في النار فأنا أفعله ومن غلب فعلي لعنة الله ولكن بشرط أن تغسل جسومنا بالماء الحار والخل على أنا كشرق غرب درس يا رفائية طريقة أحمدية إيه طريقة مكتل هلا نقرأ ورفعت صوتي لا دمتين كفاركون يتنياو نجر بإساءة تسرط نجر إني إسران له الناس تدو إلين كاقاتر يا الله إرجمان يردم وتشد نفعلان شرط جين بتكس وانا وكم تاتبال لمن سينوت لأن لهم هي لن في النار بإساءة لاي زدنا سيستم الله تشو يا قراريتون امتن مورا سمنتاج قبال النار نجم شجرة القميلوت زاف الله ويسون للتاج السون يقبالو إساءة سترو كسبت أي قاتلو سونته بيتجابتو كسوا ايه قشاشا انجدي ايه كباتو نغا ينسال كذا بحالا يسون اجتتا إساعت إليك بلاتي يا الله إرجماني بني ورد على إليه تشنف فالله على خلاص إمدين تنجعك فرفعت صوتي وغضبت تقوت أو دمسين كفارك فيها كذا نياو انجدي من على من كان يريد الأميرة فليهدر حطابا على يا من قسون كبر باتزاز ميا كبر سوى ميكابن سو إنت تسبز كتروياز لا هذا تفريق للجمع وتدعيل للوقت جزء مرة زمنو جمعوا وبتنوا بل إن دينوا يوقدوا فأدخلوا أسبوعي وأسبوعك أنت بليم آتات جمر فانوس والكراز يلوك كسنا يعني إيش كترس يعني كترفا أو يعني يا الله يرجع يقول إني شن وين من يتشنى فينا يعني
ወይም ደግሞ በሆነ በሰሌን እንጠቀለልና ከላስ በእንት እናስገባሃያ የኔ እጅ ተቃጥራ ያንተ ከተረፈች ያለ ሪጋው ይወድብኛል ከላስ ተሸነፈከ ጀሙ እንዳለ ስብሰባው ያ ኮንፈረንስ በሱ ሽንፈት ተበተነ ይላል ማለሻይዱ ካና ጀህወሪ የሰውት ድምጹ በጣም ጎላ ያለ ሰው ነበር ይላል ይሄም ለዓሊም ለዳኢ ለኸጢብ ለሙዓሊም በጣም ወሳኝ ነው ምክንያት አምስት ሰው ማያሰማ ከሆነ ኢልሙ ዘማዶ ይሻገራል لا يفيد الناس شيء سوت ميا سمانا ولا سوت ميا سماته سمينا مدرنا ولذلك بخطبة علماء أوج حاضروችን ማስተጋባት ማስተማት አለበት ይላል ومن المؤهلات العلمية التي وهبها شيخ الإسلام تيمية الجراءة الإيش جرعة القلب شجاعة الدفرة ይላል ፍርሃት የሚባል ጁብኑ የሚባል ነገር ምንም ቅንጣት ያክል አላህ አላደረገበትም ይላል ولذلك የተታር ዘመቻ መርተዋል ይላል ታታር እንደሚታወቀው መጉሊያ ከሚባል ከቱርክ የተወጣጡ ወደ የአረቡን ዓለምና ሶሪያን እና እንትን ኢራቅ እና ባግዳድን የተቆጣጠሩ ነበር ብዙ ሙስሊሞችን ገደሉ የጨፈጨፈ hatta በባግዳድ በአንድ ቀን ወደ 500 ዓሊሞችን አርደዋል ይባላል እነዚህ ታታሮች ሻም በገቡበት ዋና ወደ አለበት ሆላንኮክ ይባላል ወደዛ ሄደ ሲያየው ተንቀጠቀጠ ይላል ማዛ ቱሪድ ካነ ሙሂ በሱና ሰው በሱና ቀጥ ካለ በሱና ከሰራ ያስፈራራ አይቀሬ እኛን አዋረደን ሱናን ማዋረዳችን ነው والله ሱና እስከስከበርክ በሱና እስከሰራ በሱና እስከተነጽ والله አንተ المهيب للعالم كله ሁላችሁ ታስፈራው አንተ ሲያየው ሀገሩን ተቆጣጥሮ ዙፋኑ ባለበት ተነስቶ አናገሩ ተነሳለት ይላል ምንድን ማለዚ ቱሪ እዚህ ጋር ያስካቸው ሰው ልልቀቅልህ እንዲያለ አይደለም እዚህ ያለው ሙሉ ካለቀቅ አልወጣም አለ ለጊዜው ለቀቀለት ግን ቢለቅለትም ያ ሻሙን ቢላደ ሻምን እጅግ ያው አደጋ ተጽኖ ፈጠሩ ያው ሄዶ በበስተመጨረሻ ሁጃ ካቆመ በኋላ የነሱ አካሄድ ሽርክ ኩፍር እንደሆነ ለህብረተሰቡ ካስተማረ በኋላ في الخطب والفتاوى والتعليمات ካስተማረና ከጨረሰ በኋላ ከላስ አዋጅ ኪታቱ እነሱ እንፋለም አለ عندهم جزء رمضان نويلان يقول ابن القيم تلميذه وقد سمعت بأذني يقول ننتصر غدا إن شاء الله تحقيقا لا تعليقا علينا بجورو يسميتشو عليه لا أسرى سبات تمت لا أسرى سبات تمتات يأكل يتوداجونا يقربت ابن القيم رحمه الله تعالى نجا الله يردانا إن شاء الله سيلا تعليق لما انتلتل ليهون لا يهون إسلام ما برقيت أنجنتنا لا تبرك ذو بلو آلا باندراون يزو قبا مسلموች ጾመው ነበር خلاص አፍጢሩ እነዚህ ሰዎች ጾም ካላ ፈጠርነ አፍጢረን ኃይል አርገን ካልተዋጋን እንችላቸውም وقد افتى شيخنا شيخ الاسلام تيميه قدس له روح ማለት አበዛት ለሱ ባነሳ ጊዜ እና جيوش العساكر الإسلامية في ظاهرة دمشق بالإفطار له إنه يا مسلم سراويتوچن باتقالا إذا دمشق لا يالوتن ጾምን አፍጥሩ አላቸው ይላል ታታሪ ለመዋጋት ባንድራ ይዘው ገባ ታታሪን ዲባቅ ምሽክ አደረጋቸው ምሽክ ላይ ቃላት አይገልጸው አይተካው በቃ ዲባቅ ነመታቸው ዝም ብሎ መስጊድ ተቀምጦ የሚናገር አይምሰል መስጊድ ተቀምጦ መናገር ያኒ መጥፎ ነው ማለት አይደለም ስለዚህ በዚያ ሲያሳ ሸሪዓዊ ሲያሳ ፖለቲካ ያቅ ነበር ዲባቅ تتاري أدرجا وكذلك كان لا يخاف إلا لومة لائم من كسائر السنة والجماعة بعض زوري أي درادر أي مدامدو أي مساسلون ونتعاون أدرجان ومما حدث له في ذلك أنه حانت له رحلة من الشام إلى مصر ليلتقي بأبي حيان الأندلسي صاحب تفسير البحر المحيط የብኑ ማሊክ ደረሳ ወይም ጓደኛ ነው ከሱ ጋር ግብጽ ላይ ትልቅ ዓሊም ነው ሊገናኝ ተነሳ ከዛ በፊት ይገጥምለት ነበር ኢብኑ ተይሚያ በሚያደርገው ጂሃድ لقد قام ابن تيمية مقام ابن تيم الاسد مضر ابن تيمية በሻም ላይ ዛሬ የሚያደርገው ተጋድሎ
يا ابن تيمية أبو بكر الصديق በሪዳው ጊዜ ያደረጉት አይነት ነው ብሎ ይገጥምለት ነበር ከለታት አንድ ጊዜ ከሻም ወደ ሚስር ዚያራ ብሎ ሄደ ሚስር በሄደበት ከዚህ ካቢ ሐያን አልአንደሉሲ ሳሂብ ተፍሲር البحر المحيط የሚለው ኪታብ ባልተቤ فجرى بينهما كلمات يعني وديه وعلمائيه የዑለማዎች የውድ የመተባው ዓሊሞች ሲገናኙ የተለያየ መስአላ ነው የሚዳስሱት ዝም ብሎ ቂለ ወቃለ በሻይ በቡና በሚናም ብቻ በወሬ ባልሆነ ነገር አይጨርሱም ስለ ዒልም ይገባል ابن تيمية آية من آيات الله إذا دخل في مسألة خاض في بحارها والتقط دررها إن يأتي بعجائب وغرائب يا مطالب ابن تيمية أبو هيان كلما أتى ابن تيمية في مسائل علمية ينكر عليه ويقول هذا لا يراه سيبويه كلما تقول هذا لا يراه سيبويه لا يقول بسيبويه إيه نجا سيبويه أي لو سيبويه سيبويه قول أي سيبويه أكايد رائد أيضا لم يلوه فلما أكثر عليه قال يا أخي سيبويه ليس رسولا للنهو عليه بل انتقل إلى ما هو أعظم من ذلك أخطأ سيبويه في 80 مسألة علمية لا تعلم أنت ولا هو أعلم أنت السم يوقع بثمانية مسألة تساستوال على الله أكبر قامت القيامة حتى ودوه سجن مصر يا مصر اسر بيت أسقبوت إلى البزار سوى لا يعرف مداهنا زمروا بهوا بس بيت زارينيانا يمسالي بمن رجانا يأتي بالأدلة خلاص إذا تأثر እስር ቤት ከገባ በኋላ የሚስት ሰዎች አደገኞች ናቸው በተለያየ ነገር ከዘ ታሰሩ ሰዎች አሉ እስር ቤት ከፊል ወጣውታ በሆነ ነገር ተበታትነዋል ሰበሰባቸው ማጅራት መቺ ሰው የገደለ ማጅራት መቺ የተለያየ ኃጢአት የሰራ ይዛ እስር ቤት ገብቶ ተከምሯል አገኛቸው ፉርሳ ዳዋ አደረገላቸው ተውሂድ ሱና መንሃጅ አቂዳ አህካም ማሻቅ አጣቀጣቸው ቀረተ ብለው ተውበት አድርገው ሼክ ይሆኑ ከሱ ጋር ቀረተ ብለው خلاص የእስር ጊዜው ሲያበቃ ሲወጣ አለቀሱ እስር ቤት ቀውጠ ይላል ومما جرى له هناك في مصر أن أمه كانت صالحة وعالمة وإن شاء الله كانت مخلصة ولا نذكر الله أحدا سيزقي جدت عفلات للناتو يلناتك خبان عالم لونا من البات الناتي قرب لوش تيهون إذ جمس متشي باما زاقيته بلوز عفلات بسم الله الرحمن الرحيم يا أحمد بن تيمية السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وإنما أغضب عليك إذا تركت الدعوة إلى الله وإنما نويتك وقصدتك لمثل هذا وإنما أغضب عليك إذا تركت هذا العمل جعلني الله وإياك تحت ظل عرش يوم القيامة السلام عليك لا زكاة السلام الله أكبر إنا إلي عليك بهم يا أحمد بن تيمية ليج إنا سلام عليك إني درو من يتكو ياسبكو يتمنيه للذين أبر إني ميقوطابه ነገር የለም ሚቆጣው ይሄንን ዳዕዋ ሲታቆም ጊዜ ነው እኔና አንተን ከአርሽ ጥላ ስር አድርገን ብላ ደብዳቤ ላከችላት ያ ሰላም ቤተሰቦቹ ምን خصائص الشيخ ወደ 26 ዓሊሞች አቢዶች ወጥተዋል ይላል አባቱ ዓሊም ነው ሸሃቡዲን ጀዱ ዓሊም ነው ሳይ ሙንተቀል አኽባር ያኒ መጅዱዲን ከዛሊክ አጎቱ አባቱ አያቱ እናቱ ቤተሰቦች ሁላቸው ዓሊሞች ያኒ አቢዶች ናቸው ተይሚያ የተባለበት ሁለት ኢላ አለው ይላል አንደኛ ተይሚያ የተባለችው የቅድማ አያቱ ነበረች ካነ ዳኢየተን ወደ አላህ ይጣራ ነበር እንደሳ ይሄ ሰው የሚጣራ ስለሆነ የሳን ደሞ ዝርያ ስለሆነ ابن تيمية تبلوال وقيل جدو لحج سيمتا وجد على طريق تيمة من طرق الشام لحج سيمتا بالبيت عامل نبرس عند تيمية متبال لج أشوال مولتولا نبا على طريق تيمة سيمتا حج أرغوز كي ملس تولدج بزا تيمية بلواتها ديلان انقدي ياو ابن تيمية آية من آيات الله
እንግዲህ ያው ድፍረቱ ሙዳሃና አለመኖሩ ሌላው ومن مؤهلات العلمية العجيبة الغريبة قدرة الكتابة والاستطاعة على تخزين وتدخير الكتب الإسلامية الله كسطوا تلك مؤهلات العلمية من سرعة الكتابة يا مصحف فطنة بدو كتابوش لما كبت يا مشعل عقيم. وقال تلميذ ابن القيم رحمه الله تعالى ولقد رأيت من قدرة شيخ الإسلام ابن تيمية على الكتابة حيث كان يكتب في اليوم الواحد ما يكتب الكاتب في الأسبوع على كابن تيمية كمصحف بقعاتنا فطنة شلوتا باندك أن سوت بسامنت يصيفوت يصيف نبر لهال. ومما يشهد له على ذلك عقيدة الواسط زبدة العقيدة آفات جاءه رجل من واسط مدينة بين البصرة والكوفة بناها الحجاج بن يوسف الثقفي الجبار عمله الله ما يستحق وشكا إليه ما يلقاه من ناحيتهم باكبابي يالله يا عقيدة انحراف من عامل متو طيقوا كلا تقول كتاب صحافي لنا لا عليك بكتب السلف يسلفوش كتابنا مصحافتن السن تكتله هيدال هاي يونس كتاب صحافي أرى قد لهم إلى قادينا وإلى رجلنا قل سبنا ويم يواسط قادينا ومتو يطيقوا إلى يانجد فأهدر قلما ودفاتر ودفترا دفترنا قلم أمتتو كما قريب اسك إشارة صافوا إلى من مرجي وذا كتاب من عامل لابتوب وسلك يلم من ما يتلم الزلا تسبسبوا الكلاس بسم الله الرحمن الرحيم قتل هيد أورد الأدلة من الآيات على الأسماء والصفات وساقها سوقا وسردها سردا سبحان الله وسبها صبا عذنبوا ثم في سنة رسول الله هيدا كذاهم إكل أرجو تناقر ثم ذكر بعد خصائص أهل السنة والجماعة ثم هم مع هذه الأصول يبرون أبناء آبائهم يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويحفظ الجماعات والجماعات ويصلون أرحامهم ويعفون عمن ظلمهم ويصل إلى من أساء إليهم كذا تناقروا أهل السنة والجماعة هم كتقسوا بأسماء وصفات ذو القرآن دي مسرت هذا الرقة أسماء صفات كما أثبتاتهم وكما مناتهم قار بمر كما زالوا كما تفوي كالكلالوا ولا يسوني أقلقلالوا يخادمالوا إنكما كبالوا زمدوچاچون يقتلالوا بجمع زوترالوا እንግዲህ የበደላቸው አውፊላሉ የከለከላቸው ይሰጣሉ ኢላ አኺሪ ቀጠል እስከመጨረሻ ድረስ ይላል። በሁሉም ፍርቃ ጽፏል። የሚገርመው በሱ ዘመን ፍርቃ ሁሉ ነበር። ኩፋር አለ፣ ይሁዳ አለ፣ ነሳራ አለ፣ ፈላስፋ አለ፣ መንጥቂዮች አሉ፣ ሱፊያ አለ፣ ጀህሚያ አለ፣ ሙዕተዚላ አለ፣ ራፊዳ አለ፣ ሺዓ አለ፣ ናሲባ አለ፣ አሻኢራ አለ፣ ማቱሪዲያ አለ፣ ሱፊያ አለ፣ ሙብተዲዓ አለ፣ مشبهة على مجسمة على محرفة على مفوضة على كلهم فرقة بس زين برا يا إنجلي إننا نزلنا الذكر وإنا له لحافظون أيضا له اللوم مجاد إسكمته ما يزيد مجاد موردو أسكمت عليه عندو بأيهودنا بنصارى رد كتاب اقتداء الصراط المستقيم مخالفته أصحاب الجحيم وهو درس عندنا وكذلك في النصارى الجواب الصحيح لمن بدل عن دين أو لدين المسيح أراد مجلد إيه اللي بزماناتنا السانتيستانيا نزلت الأقراديان بأوروبا علم بأفريقيا علم بأسيا علم يالو يما يشلوتنا ما يمتعطنوت كأنه سويو بك يقرب حال والله عالم يحيرنا يسو كتابو زار أوروبا ونزي تمارو أكالات مهوران نزي فلاسفاوش نزي بروفيسرنا نميلو أكالات بإنجليزية تترجمو سيانا بوتي واللالو يا ابن تيمية قداي عالم ينميا واللي علمنا الله يسطاو أحباشوش كاللت عند قد عند نقرالج علمو كعقلو بلاي نوال اعترفوا لي قدرات علمي علمو كعقلو بلاي نوال علم اللو نقصتو سيجمر الله دمو كالا كما شك مالوي الله أعلم هاي سيجعله رسال الله حكيمنا ولي حكمة وذو الأشياء فيه
مواضيع هذا إن ياو بنزيه الرد صيفوان وكذلك رد على الجهمية كتب كتاب تلبيس الجهمية شيخ الإسلام تيمية بجهمية وزوريا إن دالة مشيقاتشو مسمراتشو قداناتشو مقبياتشو موجياتشو مولجياتشو منورياتشو منقساقساتشو مموساتشو لنا قربات ديباك مشكم يادر قبات كذا عندنا بمعتزلة العقلانيين والمعتزلة عقلانيوشنا عقلنا تحكموا العقل تقدموا العقل على النقل كتب كتابا مليئا ايش بالدليلين دليل العقلي دليل النقلي والدليل العقلي انقد ياو زقاي مجلد درء تعارض النقل والعقل يمي الكتاب في الرد على المعتزلة بمعتزلاوች ላይ رد በማድረግ زقاي مجلد كتاب صيفوال حتى بدنيا እንደዚህ كتاب التصافى منها كما أشاد وأشار بذلك تلميذ القيم في كتاب النونية ولشيخنا كتاب العقل والنقل الذي ما له في الوجود نظير ثاني على مدر العالم له للتنيا بدء له كتاب درء تعارض النقل والعقل يمي الكتاب صفال بمعتزلة وردنا مليء بالعلوم النقلية والعلوم العقلية الشيخ ليس بس عالما بالعلوم النقلية فحسب بل هو عالم بالعلوم النقلية والعلوم العقلية علوم النقل القرآن حديث سلفوت يا سند يا من رجع علم يتكاننا وكذلك بالعلوم العقلية عقلية بهونو علم يتكانوا بذي رد على المعتزلة لم يقدر ولم يتصدى أحد من المعتزلة أن يرد على هذا الكتاب بل ولا أحد ممن جاء بعده مهما بلغ في العلم والفلسفة والفصاحة بفلسفنا بقول لنا يفلقوا درجة بدرس إن كتاب لما ملس الشالم ورد على الرافضة كتاب من هذه السنة النبوية في نقد كلام الشيعة والقدرية يمين أرات مجلد برافضة بشيعة من النتاج زلزلات شعبت أوتيتوها إن دال قرنيتو عطبو بكيميكال مياسك عطشوال من هذه السنة النبوية في نقد كلام الشيعة والقدر أرات مجلد قرآن انديت بقرآن لا يكتفوتين بانتك آلع بحديث لا يكتفوتين بانتك آلع موضوع حديث يكتفوت بنا بأهل البيت بنا أبي جعفر بمنو بطعام يكتفوت كذلك بعائشة يكتفوت بأبو بكر بعمر بأثمان يكتفوت بصحابة وشتا يكتفوت بانتك آلع انقد ياو ديباك يمي متايهو قدرية دمو قدرية ياو نفات القدر ناتشو كجامية والقدرينات اللاتشو بكفي معتزلام قدريانات اللاتشو بكفي بصفة عامة بقدرية ووش لاي رد مالن أول من قال في القدر سوسن ميبال من أهل فارس لا كما ذكر أبو عمر الأوزاعي كسود ممان انستوال يعني غيلان الدمشقي كسو مان انستوال معبد الجهني كذابوا هلا انتشار هونوال تبابا نيدلا النزي بقدرياوش لاي بسف يميامطوت فلاسفه يميامطوت فلسفانت يميامطوت عقلاني ነገር ድራሹን ያጠፋበት አንድ ኢብሊሲያ ይላቸዋል ሙሽሪኪያ ኢብሊሲያ ተድሙሪያም ላይ ጠቅሳቸዋል ሐመዊያም ላይ ጠቅሳቸዋል መጅሙዓት አልፈታዋ ላይ ጠቅሳቸዋል እዛ ኪታብ ላይ ለዚህ ብቻ ተጅሪድ አደረገው በቀደሪያ ረዳ አርገዋል በሙዕተዚላ ረዳ አርገዋል በራፊዳ ረዳ አርገዋል إيه وجهمية لا رد أرجوال بنصارى رد أرجوال بيهودا لا رد إيفوال كذلك في المنطقيين نقد التصوف والمنطق مجلد واحد في مجموعة الفتاة عند مجلد كامل يعني نقد المنطق والتصوف منطقنا صوفينة ما جرسس يميل مولو بمولو عند مجلد الله وكذلك في الرد على الصوفية والباطنية والقرامطة والهلاجية والهلولية والاتهادية بنزي بغلات الصوفية رد على الاستقامة بملو كتابه لاي ايان داندون يا نسوا وكذلك في الرد على الأشاعرة والماتريدية بتأويل الإكليل في المتشابه والتأويل من الكتابات إكليل في المتشابه والتأويل وكذلك رد على فخر الرازي
يعني نقد التأسيس لا في تقديس النجوم فخر الرازي يميلو توبة سادرق بفيد في مخاطبة النجوم كوكب ما ناقر من الكتاب إيفو نبار يعني من دناو قدم مسيلة عافو بهالا بملسم يعني نقر بزانيا وسوش اندا يشودوا بات رد أدرقوا وكذا رد على عمر الرافدي خاصنا وبسو رد أدرقوا وكذلك على الأخنائي رد أدرقوا بخصوص سمالتنا وكذلك يا كتاب بوملو في الردود على أهل البدع في العقائد والمناهج بعقيدنا بمنهج زوريانا وكتاب بوملو أفنى جل عمره في الردود على أهل البدع ولذلك إلى لو يوم من الأيام بفق زوريا لمن الصيف مالوت بفق زوريا عندنا ميقف وزونا وعلا ሁለተኛ በፊቅ አንድ ሰው ቢሳሰት የኢጅቲሃድ ደረጃ ከደረሰ ከገጠም ሁለት አጅራለ ከተሳሰት አንድ አጅር ነው ያለው ይሄ ባቡል አቃኢድ ወባቡል መናሂጅ የኢጅቲሃድ ተቅሊድ መስአላ አይደል በዚህ የተሳሰተም ዑዝር ላይ ይሰጠው ይችላል ለዚህ ባለቤት የለውም ብዙ ቢሎ ብቻ በዚህ ነው በጂሃድ በዲፋ ብቻ እድሜውን ሙሉ የጨረሰው ሻም ላይ ታስሯል كذا تفتوان بوقته كنبروا دانياوج قال بجزية نبروا أهل البدع قضاة الجهمية والمعتزلة والأشاعرة والصوفية كمن قستاد قاعد قالوا تاثر تفتع كذا قام هو وأصحابه وتلاميذه من أشار ابن القيم قبا بشام لا يعمل كود قبا يا شيخوች የጠሪቃ ሰዎች ተከፈሩባቸው ጠዋፍ የሚያደርጉላቸው ነዝር የሚገቡላቸው استغاثه የሚያደርጉባቸው እንዳላ ማፍረስና መገርሰስ ጀመሩ ይላል ከዛ የመጨረሻ በክርክርም አልቻሉት በረድ አልቻሉት በስነ ጽሁፍ አልቻሉት በንግግር አልቻሉት በኹጥባ አልቻሉት በምንም ነገር ሳይችሉት ሲቀሩ ጊዜ خلاص መታሰር አለበት ብለው እንግዲህ አው እንዲታሰር አደረጉት ይላል መጨረሻው ላይ የሰራውን ከሰራ በኋላ እንዲታሰር አደረሰው ይላል እንግዲህ ያው በዲን ዙሪያ በአቂዳ ዙሪያ በመንሃጅ ዙሪያ ያኒ ያልዳበሰበት የሆነ እጁን አላበረከተበት ያልተናገረው አለ ቢባል ውሸት ይሆናል ብዬ አልልም ያው እንግዲህ ኪታቡን ያወቀና ያነበበ የሱን ማንነት ይችላል ኢባዳው ሰላት ሲቆም ለየታለ የኹሹ አሰር ይታይበት ነበር ይላል وكذلك ذكر دمه ليل صلاه اتطيق ذكرون ابتعاد تضرع الى الله اتطيق حتى كان يقول انه قد تغلق علي المساله يونس مساله النش ولا لنت لي نبرال فاستغفر الله الف مره شيء كده استغفار ارغالو فيفتو علي الى يهونه بفتوى زونه مساله ولا العلم ستلو استغفار ودا الله ابتعاد تضرع استغفار ابزال فياتيه المدد من الله كالله زند يقساو برو يكفتلت نبر الى بذكر كان من اعظم الناس ذكرا حتى روى تلميذ ابن القيم يوم من الايام لقرابه وقدم داركوت اساس 7 عمت كمس كمطابو الى يوم الموت علق قوم كسو غاي قرا نبر የሆነ ሱብሂ ሊቀራ መጥቶ ሱብሂ ሰግዶ የለም እዚህ ዓለም በዚክር ቅልጥ ስክር ሄዶ ሊሆን አለ ያቋርጠው ዝም ብሎ በቃ ከኋላ ቁጭ ብሎ እስከ ወቅት ዷ 4 ሰዓት 5 ሰዓት ድረስ ያፈሰ የዋኘው በዚክር ዞር ሲል አይ ማዘል ተሞንዞል ያው ዛሬ ቀን እንግዲህ ከጧት ጀምሮ እዚህ ነበርክ እንዴ ብሎ አለ አሁን هذه قدوتي قرسنا تعالى اذا لم أتقدها ذهب قواي حيلي هيدا وبهذا أهارب الأعداء على طلاتوچين بزدين من واقعوا كما قال جل وعلا يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الله يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا ذكر تلك قوال ثم قال الذكر للقلب بمنزلة الماء للسمك على يعني ذكر لروح لقلب لك عصاو عند وهاو لعصاو عنده نولو أما رأيت حياة السمك في الماء يعصاون هيوت وهل عليهم عندين دبي فنت تنش كوها عنده وطا يتولول نود ياونو لا تلال
سلذي بزينو طلاتين ميفالمو بيلو ذكرى بزان بريلا وكان مما يكثر من الأدعية والأذكار لا حول ولا قوة إلا بالله يا بزان بريلا وكذلك مما يكثر من الدعاء اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرافيل فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون اهدني من الحق بإنك نتهدي من تشاء إلى صراط مستقيم ميلون دعاء يا بزان أبو وسعين دعاء نولا حتى عند سوف كفتوى بفيت إهين الذكر ولا حول ولا قوة إلا بالله والله اللهم لا علم إلا ما علم ميلون ذكر يقدم لالو إهين يتقم نبر ولم يزل ولم يتوقف إلى حياتي عن العبادة والدعوة والرد على أهل البدع وكذلك كتب كتابا في مسألة التكفير منهج ابن تيمية في التكفير لا يا ابن تيمية أقامنا أكاهد بتكفير رقد لال بقلب يا كفر ابن تيمية ممن ينتسب إلى الإسلام ولذلك قال كما في مجموعة الفتاوى مجموع ابن القاسم إني دائما ومن جالسني لا يعلم مني يقينا أني لمن أعظم الناس نهيا من أن ينسب معين إلى تكفير أو تفسيق أو معصية حتى تقوم عليه حجة الرسالية التي يكون مخالفها كافرا مرة وفاسقا تارة وآسيا أخرى وإني أجزم أن ما نقل من السلف من إطلاق الكفر على من فعل كذا فهو حق ولكن يجب التفريق بين الكفر المعين والكفر بالعموم وإن الله قد غفر لهذه الأمة خطأها وذا يسوى الخطأ الكلية والجزئية وإذا كان الخوارج الذين ثبت ضلالهم بالنص والإجماع لم يكفروا إلى آخر ما قال قد ياو بمكفر زوريا بطعام طنقا إنه هلب كاني غار ميقمامت يا قال إنه عندن قلة بنفس وقف بقلد كما أكفر أطبقه عندني كلكل يا رسول مرجع اسكمي قومبات مرجع قوموا بجا كفر كونا إنبي بلو كفر كسرة إني أسكفروا يا ما أسي أمسك يا وانجل كونا إنبي بلو كسرة وانجل يا ما أسدرقوا كذلك يا فيسك أمسك كونا إنبي بلو كسرة أمس أنيا ما أسدرقوا بلو إن كسرفوش يتوراو نجر برقتين يامنا اللو إن يسرى يكفر مالتاتهم حقروا إلى اللو نجر جن بدفين ما أكفرنا بنفسك بتأين ما أكفر الليال الله لذيك أمة ميرواتال ستتوان هي ستة مالت يسولوا الخطأ الكلية يا عقيداونهم والجزئية فرع أحكامهم ستة يزا وليس عليكم جناح فيما أخطأتم به إندالو بلو يهدال كذا بنص بمرجة من الحديث بعلماء الإسلام بسنة علماء السممنت إميتاتشو يترقاقت يهون خوارجوش يما يكفروا كهونا فكيف بالطوائف التي قد خفي عليهم ما خفي على من فوقهم إلى بليلوت كان مسمي بلتو بولو سووش ايه مسألة تصوروا بات الناس بصوروا بات ارسا برساتشو بنيا كفروت انديت وبالحقيقة أنهم كلهم جحال في حقيقة ما يقولون الآن وبالجملة مجموعة الفتاوى تشهد بجلالة قدره ومكانته وعلو منزلته ولم يفت ابن تيمية مسألة من مسائل عقيدة ومسائل المنهج إلا القليل حتى قال من البدء قالوا لمبالغانه من كل وجه يدلم أهل السنة والجماعة إيه سنل لا ندعي له الاسم لا نقول إنه نبي ولا ندعي له الاسم من كل وجه ولكن عالم حق عالم بحر حبر حافظ لا يشق له غبار حتى من الآن كل حديث لا يعلم ابن تيمية فليس به يعني يفلقبت حديث ابن تيمية يالدرسبت يلم لمبالغانه الراس منم نقل يعمل له يلم مالت أيدلم وكذلك كتب يعني على المرتدين كتاب الصارم المسلول على شاتم الرسول يتمزز قراده نبي بسد بيلال وكذلك من اللو كذلك يعني عن نبوات الآن البحث عن الأنبياء والرسالة وما يتعلق بها من الأحكام الشرعية فلاسفة وجميلوت الزالاي منطروا ياوت فلاسفة الأولى نزي فلاسفة وج بزماناتنا سانتيستين يبالوت نزي تمراماريان يتبالوت نزي فلسفينا أكالات رد على الفاربي
على الفارابي ورد على ابن سينا ورد على أفلاطون ورد على أرسطو اليوناني ورد على جميع الفرق المخالفة لمنهج الرسول ومنهج السلف الصالح بذي دوريا عفوا كذلك هي يعني انتنا يعني إقامة الدليل في إبطال الهيل الآن من رجع معكم هيلا سيستم بشريعة عندنا حلال لما درك يمتك أمو سيستم وذكنا ومن إنجدي يعني عفوا قديل بأشائرة بماتريدية بمعتزلة بجهمية بناسبة بخوارج بفرقوش بزمانو بنبرو فرقاوش بمولو رد أدرقوا لم يتوقف لحظة ولا ساعة من الرد على أهل البدع يمي قرمو دمو يدور مع الحق حيث دار لا يتعصب إلا للحق حتى قال وليس لأحد أن ينسب شخصا يوالي من أجله ويعادي من أجله ويدعو إليه فمن فعل ذلك استتيب فإن تاب وإلا قتل إله كنبي وجيال عندن قلة أقوموا بدين لاي كلاس بسو مكنات ولا إني مسرتال براء إني مسرت ودسو بيتارا بيتشا بسو قداي نغروچن قردبو بسو مسرتو لينكساكس إقبام إنا إيه عيلت توبة أسترقوت كتملس السيو كالتملسا ليقدر يقبان لأنه يذكر في معنى قوله جل وعلا اتخذوا أحبار ورهبان أربابا من دون الله عندن سو بدعان سي مسرد شرك سي مسرد حرام النجر حلال سيادر اياوك يتكتلكو كهونك من هنا تقست هوالنا سلزي ايچال عندي كذي اودسو انت عالم يا عالم لج عالم يا لج من امز انا المقدي وابن المقدي وهكذا كان ابي وجدي እኔም ለፊ ነው የለፊ ልጅ ነኝ አባቴም አያቴም እንደዚህ ነበር ያወድስ አይፈልግም ነበር ሱብሃንአላህ ለኔ ዲን የለኝም ዲኑ የአላህ ረሱል ነው ብሎ ሐቅን ከማብራራት ውጭ ሌላ ነገር ምንም የለኝም ብሎ ይናገር ነበር ይላል በል አህለል ባጢሎች አላቶቼ ወኢን አሰውላህ ፊያ ፈላ አዕሲላህ ፊህም አለ የኔ ጠላቶች በኔ ምክንያት ያላገባ አላህን ቢወነጅሉ እኔ በእነሱ አላህን አልወነጅልም የዲቁ ሰድሪ ሊአዳ ለጠላቶቼ ይሳፍ ማን ነው የሰው ሰድሪ ለጠላቶቼ ሚሰፋር የሚል አለው ይላል ወቀድ ቂለሁ ኢነ አዕዳአከ የቁሉና ሊያስሩ ይፈልጋሉ አሉት አና ቡስታኒ ማኢ يدور معي حيث درت أنا قتلي شهادة وإخراجي من البلد سياحة وحبسي خلوة والمحبوس من هبس قلب عن الله والمعصور من أسره الهواء ألا توتبني من هذا السبنال بيقدروا شهيد الناس شوف يا وكسو عالم بمولو السنورنا عالم بمولو السونا بيقدروا شهيد الناس كاغر بياباررو سياح شرشر على بياسرو لعبادة خلوة كريمة هنا سلام إسرائيل مالت سميتو ياسرونو مركنيا مالت محبوس ما قلبو كالله يتاسرنو انجي أكال يتاسر مالت ايضا مركنيا مالت سميتو من هذا الرقونو يمعركونه وقال رحمه الله إن في الدنيا لجنة من لم يدخلها لم يدخل جنة الآخرة إنه بدنيا جنة لج الثانية القبا يا أخيرا جنة أي قبا من دينه قال الله جل وعلا ومن يعش عن ذكر الرحمن يقيد له شيطانا فهو له قرين ذكرنا بدنيا يذكر جفه يا القبا يا جنة جفين أي قبا كما قال النبي صلى الله عليه وسلم وإذا مررت برياض الجنة فارتأوا بجنة جفه يا لفاتك هنا فانتزوا قالوا وما رياض الجنة يا جنة رياض جفه من دنو قال هلق الذكر على ذكر يا دنيا من دنو جنتنا جنانا كتالات غاشيانا حيلنا شيطان بران حيل السطان يحفظ قوة ينغغر قوة يفهم قوة يغلبت قوة يرزق صفات انشراح الصدر نور القلب بل هو ممن قال الله فيهم
يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم فرقان هو نور يقذف الله على قلوب من شاء من عبادي الله بفلق سووش لبونا يميت إلى ونورنا ويلان إن تعارض الشبه والشهوات واختلاف الأقوال والآراء والوجهات رأينا قول سيقات جزي شبهانا بجيتاو سيقات جزي ليتو مياو قبت الله ميساتو يا علماء نور ولذلك بمسائل الخلافية كما إن كنتم أمتتو قج أدرقال لا تجد مسألة اختلاف العلماء يمتعنا سيايو كما الرجاقة يالتطبق بيني سطع لا يتأثر يدور مع الحق حتى يعني يدور مع الحق حيث دار عندنا بابو حنيفة مذهب تاغنيا والا لمثال بابو حنيفة مذهب خطبة يوم الجمعة بهاجري قانقا ማድረግ ይቻላል ይላል ሐቁም ይሄ ነው እዚህ ጋር ታገኘዋለህ ከአቡ ሐኒፋ ጋር ቆሞ ማለት ነው ሌላ ደግሞ ከማሊኪም ቆሞ ታገኘዋለህ ምን ላይ በማሊኪ መዝሐብ ካለ ሻሂድ ኒካ ማሰር ይቻላል ግን ተደጋፊ አይደለም እሳቸው እሱ ግን ምን ይላል ዝም ብሎ አይደለም اذا اشتهر ኒካው ያገነነ ከሆነ እገሌ ለእገሊት ልጁን እገሌት ልጁን ለእገሌ ሰጥቷል የሚለው ሁሉ ያወቀው ፀሐይ የሞቀው ከሆነ يغني عن الشهداء كمسكر يبقى قال ይላል ይሄንን ቀውለ ደገፉሩ ታገኙዋለህ وتجد الإمام الشافعي يؤيد الإمام الشافعي في قول قال وهو آمنت بالله وبما جاء عن الله على مراد الله آمنت برسول الله وبما جاء عن رسول الله على مراد رسول الله وميلو وما قال الشافعي حق بلو رايت بلو يالفع تبابنا يدلا بالله من يالله كالا زند بمطا من يالله الله بميፈልገው መልክ برسول امين يالله كرسول زند بمطا من يالله يا الله ملائكتኛ በሚፈልጉት መልክ የሚለው ትክክል ነው ብሎ ይሄዳል وكذلك في نصر السنة والإنكار على أهل البدع يعني يؤيد الإمام أحمد بن حنبل يتبارك بتوصل إنجي بمذهب الجدبا لما تيد بمذهب درجة ودان عالم ما استقاتوا يا يتطلعوا تعصبنا عيبالم وإنما يتطلعوا مذهبوا لا باطل هونو من رجل ودق هونو የሌሎች ሐቅ ሆኖ መذهቡ ለዓለቅም ሙጭጭ ካለ ነው ሊቃወሙት ይላል وهو يدور مع الحق حيث دار لا يخاف الله لومة لائم وله في النظم لامية الأفعال بالتبان بعقيدة زوريا صافوا بعقيدة زوريا وافق في كل أمور العقائد السلفيين بسلف الصالحوች عقيدة منهج ጉዳይ በሁሉም قطموال بهلوم له قول وله يد طولة وله يعني إيش جهود مشكورة بذي وهو بقية السلف هو سلفي أيد منهج السلف حتى قال لا عيب على من أظهر مذهب السلف واعتزى إليه وانتسب له بل يجب قبول ذلك منه بالاتفاق فإن مذهب السلف لا يكون إلا حقا إلى يا سلف الصالحوች منهج أقوام أكاهد أنصبارق እሱን ያሰራጭ ወደዛ ራሱን ያስጠጋ ምንም ነው እንከን የለውም ይልቁንስ ይሄ መቀበል ዋጅብ ይሆናል በዑለማ እስላም የጋራ ስምም ካፊ እንግዲህ ያው ባጭሩ ይሄ ነው በእክትሳር ابن تيمية ياو درساوچو ان الذهبي مؤرخ الاسلام شمس الدين الذهبي شمس الدين ابن القيم الجوزية لابن تيمية ليلا درسا باينورو ابن القيم بيتشا بينورو بقوال الله لازم له اهل البدع يناشر دلالات ولولا ابن القيم لم تنتشر دلالات الى اعوذ بالله مما قالوا وابن تيمية وافق منهج السلف حسب ما فتح الله عليه ولكن أو وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن اندالا لولم نبي كسوم كجن شيطان طلات فترنبتال مدبنا اللتال فتنة اندال أين تلو طلاتوች አሉበት ያው በተለይ አህባሾች كفروه عبد الله الحراري عملوا لما يستيقوا الحبشي المسكين الضليل الضال المدل المحرف المبدل المغير المبتدئ الضال كفر شيخ الإسلام وبحر العنام
كتب كتابا بهذا السدد فقال المقالات السنية في دلالات أحمد بن تيمية مع أنه لم يكفرهم وكذلك يسوع تكتب ابن تيمية ملاسي أفاتش عن استراتيجيازو من دنو كافرنا ومالت إنجي برد بملاش بسنة أهف بمنم سلما يتشال عالم مولا كتاب سنة آفا أسوم ما أكفر إنجي ليلا مفتي يلم برميل أسوم ودا ما أكفر إذا بعالم يالو أسوم يتقالوا إما يكفرونه وإما يبغضونه وإما يهذرون منه ويا كفروتال ويتقالوتال ويكسروا سلال شالوتنا ولكن بإنصاف يسون ما مننا حقيقة الله بيقول الله والله إذ ما يتمون يالقص الله نكرتا يطيقوا نبر كذا لسو زبي قوم نبر ولكن ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور وقد دافعت في بعض الرسائل إن شاء الله لم يتوسنا يتناقر كبة الله إذا أسر الله طبعه الإرواء من أدلة الاستواء من هذا الرسالة إن شاء الله إذا أسر الله طبعها وستأتيكم وتنظرون فيها إن شاء الله على كل حال ابن تيمية ياو عاشت إلى حياته بدفاع سوى قانوروال بقروا يميهد علم القرآن حديثنا اسكمالا عالمو تشالوت ذهبي من الالو بين الزمزم والمقام بياسميلون لو هلفتوا بين زمزم والمقام لحلفت وقلت لم ير ابن تيمية مثل نفسه ولم ترى عين مثله إن بركوني لعن يعني بزمزمنا بمقام إبراهيم مكاكل بياسميلون عند ابن تيمية عينت راسورة على يم ما من يوم عين عند سوين على يتم بين نبر الال كفيل علموت من الالو عجزت النساء بعد ابن تيمية أن تلد مثل ابن تيمية عليه وسيتوج عاقتوات شوال كابن تيمية بوهالا عند ابن تيمية عينت مولد بلو الالو كذا ينجي باختصار إيه نو سلسوا أبوزون ناقرتش أهل السنة والجماعة كسبها لا يالو قيامة اسكبيكم درس من المفسرين والمحدثين والنحويين والفقهاء ولا سيما في العقائد والمناهج ابن تيمية يالجمر ويم أياكم ويم جاهل لو ويم انجي ايه وجرب ايه تعصب لي مسلو يشلال الله ينجري من نتقى الحكم من طبق السنة ظاهرا وباطنا نتقى بالحكمان سنة بظاهر وباطن انتنا هذا التطبيق هذا الرجسو حكمة الله ناقروا لك بذي زمن يالون أيتو من ناقري مسلا فرادوا على المبتدئ مجاهد الان بمبتدئ لا من الله ميسسو مجاهد نويلان فإن بيان حاله وتغيير الأمة منهم والرد عليه واجب باتفاق المسلمين الآن بعد البدعة بفلسفة على أهل الفلسفة والإلحاد بميلو بغية المرتاد في الرد على أهل الفلسفة والإلحاد بميلو كتابه لاي سنناقر يا أهل الهنول يا اتحادية وچن شراتشو موطعات كنسو ما استنقق هنيتات وإذ من ناقر واجب باتفاق المسلمين الآن ومثل هذا لابن تيمية بزو اسك 600 مليون كتاب صيفوا الآن بزو كتابنا قاتلوتال يتوسنون نشر يتدرجوا الآن يا مجرش بهلم نجر ملاسياتو عندي تاثر وسنوا قضاة الجهمية والمعتزلة والأشاعرة عندي تاثر وسنوا اسر بيسي غبا كدرساو غا كابن القيم انت كو كالفك انبي قال كان قالوت إني بيلو يا كفرنيال سلمياكم إن أنت جن جهل سلال لباس ناس كفرات يشتغل بلو على تو قبو السربيت كقبو بهالا إن الزوج أستقد عليه دو سجد بتيبيا الله أكبر إيه سويا وجب لا يبت بدون السربيت ما تو كنا جاي سجدال بلو كذا بتأم كفتنيا ميت متوتي لا كذا درساوچو الذهبي ليلوچم نا عبد الهادي ليلوچم تنستو እስርቤት በርበር ግደው ገቡላት ተናደሉ ፊታቸው ተለባውጧል አይናቸው ደም ለብሰዋል ደም ግፊት ደም ፊላት ይዟቸው ምን ነው አላቸው ይሄ ነገር ሐቁ የሌለ እናንተ ነው አላቸው ሐቁ ማለት ባል እነዚህ ሰዎች ላይ በመምጣት አጅር ያገኛሉ አለ هل تجد احد مثل هذا الانصاف هل تجد من احد مثل هذا لمن እኔ ቆዲር የሚያበላሽ መስሏቸው ነው ስላልገባቸው እኔ ለተፋለሙት በንያቸው ለዲኑ በመቆርቆር እኔ ያለሁበት ባጢል መስሏቸው ስላልታያቸው ነው እኔን አደረሱብኝ በንያቸው ያገኝ አቤት ኢንሳፍ الله اكبر حتى قال الكلام على الناس ينبغي ان يكون بعلم وعدل لا بظلم وجهل
كحال أهل البدع بسووش لاي في الرجاء بين مسأت حكم مسأت مبتدئنا ومالت بوقتنا بفيت يتكان مون اللبت لا بسميتنا بجال مون اللبت من أهل البدع لا انقدي يهونا باختصار ياو مترشا لاي اندي تاثر توسنا تاثر في شهر شعبان عام 728 هجرية إذا لا يصير بيت قبا شام لاي كقبا بوهالا فلما أغلق عليه الباب قرأ قول الله جل وعلا فضرب بينهم بسور له باب باطن فيه الرحمة وظاهره من قبل العذاب هذا كذا كتاب مصحف جمر كتاب مصحف جمر كلكلوت ماد منامي كذا بكسل مصحف جمر كذا كلكلو كذا قرآن بشعبان تاسرو بذل قيدان يموتوا وده بسوست ورمست 8 ጊዜ በህብዙ كرلوታል ይላል ثم فتي عليه في السجن كان قرآن من እንዳነካ ሲጀመር ቁርአን ለሱና ለብድል ቀይም የወረድ ይመስላል والله لا ቡድንተኝነት ለሙሪድነት አይደለም والله ኢንሳፈን ነው የሚለው الله يسألني على هذه الكلمة والله ولكن ያወቀ ያቃል እንግዲህ ያወቀው ጨነቀው ነው يعرف القدر لأهل القدر ذووه ይላል የትልቅ ደረጃ የሚያውቀው درجة الله سو كما قال الألباني هما عالمان وشيخان علما حقيقة الشر ابن تيمية من القيم عالمنا الشريعة حقيقة يقباتشو نبيلان كذا ندمت على تضييع أكثر أوقاتي في غير القرآن على أفزانيا وقتي كقرآن وجو بمجرسي تندمكوي ملوكو يا قرآن تفسير سيادر قيثو يا نورو كذا انقدياو كلاس كتاباون سياقوم سأل الله أن يقبضه إليه الله اندي وستو من هذا الرقا دعاء الرقا ليلة الإسلام الربيع الثاني عام 728 كلاس ليلة الاثنين وقت السهر كلاس سيقرا سورة القمر قرا ولما وصل آخر الآية إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر على خلاص مجرش على كتياو إن آية قرانا روح لا تعالى إيا قرا هيدا الله أكبر لا إله إلا الله خلاص انقدياو عالم بمنو تدناقت ያው የሻም ስንት ሺህ ሴቶቹ 15 ሺህ ገመታሉ ይላል እንደዚህ አይነት የሰው ብዛት ጀናዛው የሸኘው የለም ከኢማሙ አህመድ ሐንበል በስተቀር ይላል የሳቸው ጊዜ ወደ ሚሊዮን ሰው ለሸኛቸው ይላል ስንት ሺህ የሻም ህዝብ በሙሉ ወጣሱ ጀናዛ ለመሸኘት አንድ ጣላቱ ብቻ ተደብቆ ጉርጋድ ላይ ገብቶ ዋለ ይላል አፍሮ ማለት ሱብሃንአላህ እንግዲህ ያው ከዛ በኋላ ያው ይሞታል ሁሉም ካላስተሸኘ ደረሳዎቹ የሱን ደም ተዋጡ እና ኢብኑ القيم በተለይ ኢብኑ القيم لا اله الا الله دافع عن ابن تيمية ونافع عن ابن تيمية ونشر مكانة ابن تيمية ودعا لابن تيمية كلما أتى ذكر ابن تيمية في كتابه قال شيخنا قدس الله روحه ونور ضريعه في مدارج السالكين بين منازل إياك وإياك نستعين كذا في إغاثة اللهفان من مسائل الشيطان بميلة وكذلك إلام الموقعين عن رب العالمين بميلة وكذلك فتوات يعني فدائل مكة بميلة وكذا فروسية المحمدية بميلة وكذلك مفتاح دار السعادة ومنشور أهل الولاية والإرادة بميلو كتاب لاي كذلك في زاد المعاد من هذه خير العباد بميلو لاي وكذلك في كتابه اجتماع الجيوش الإسلامية على حرب الجامية والمؤطلة بالله في ناقة كتموع وكذلك السوائق المرسلة في الرد على الجامية والمؤطلة إن ناقة قرانو بتلاقي كتاب سلسو يناقرال ذهبي سلم تيمية قافالواتشو سلم تيمية በጣም የጻፍኩኝ ከሆነ ጠላቶቹ ሊፈነዱ ነው አለ የስለሱ ትንሽ ከጻፍኩኝ ወዳጆቹ ቅር ሊላቸው ነው አለ وبهذا انتقل الى رحمه الله انجد ابن تيميه كان متواضعا يعني وكان ان شاء الله مخلصا ولا يزكي على الله احدا مجاهدا عالما حافظا بل
ሙጅተሂድ 4 المذاهب ያልፋል ነው ያሉት በኢጅቲሃዱ እንግዲህ ያው ይሄ ትልቅ ዓሊም ነው በኢክቲሳር ይሄን ይመስላል ሚገርመው የሱን ኪታብ ኢልሙ ያለ ሆኖ በኢንሳፍ ያጠና ሰው አላህ ሊመራው ይችላል አላ ሰቢል المثال خليل الهراس የሚባለው ጃሚዓት አልአዝሃር ላይ ተመርቆ ወጣ ጃሚዓት አልአዝሃር ያ በአቂዳ በመነጅ እስከዚህም ናቸው ሱፊያ ዝም ብሎ እንትናቸው بل بابن تيمية بابن القيم لا يرد ጻፍ እነዚህ ሰዎች አክሲራቸው ዓለምን በጥብጠዋል ብሎ አሉት እስቲ ኪታባቸው ሲጡኝ አለ ሁለት ወር ድረስ በابن تيمية بابن القيم ኪታብ አነበበ ሊያከፍረተ ነሳሰው እንደ ውዝር ባይኖር እኔን አስከፍለኛል አለ በእነሱ ይቃወም ነበር ከተመለሰ በኋላ ይሄው ኑንየት ኢብኑ القيم في انتصار الفرقة الناجية የሚለው ኪታብ ሸርህ ጽፏል وشيخنا الشيخ محمد علي ابن آدم بن موسى الولوي مفخرة العيش عالمين والمهندسين النحوي الحافظ المفسر اللغوي الصرفي العالم الجليل استاتوك من الذين يكفرون ابن تيمية وابن القيم عندما يتوقع والله قردوا نبروا مشايكو جانه يصرف يا شاعر طريق أنا ميكتلوت ليلة إيه حضرات يدرسي زاريو علم كتاب القبام بديكينون ابن تيمية كافرا من أقوام نبراتشو إيه الفكرة إذا فيدوا على ابن شيخ محمد علي آدم الولوي ودا مكة كيدو بهالا يتوسل كتابوش كتعافوا بهالا مصنعاتو كنكناتو من دنو يا ابن القيم تيمية كتاب لا من علائي مالو مجمرة كافينا የሚለው ነገር ይዘዋል ካፍተው ሲያዩ ባህሩ لا ساحل له بس يغبان ሁላ ይዊጣል بس يغبان ሁላ ይዊጣል يغبان خلاص توبه አድርገው ይው ዘኺራ ላይ شرح مسلم ላይ የኢብኑ القيم ተይሚያን ቀውል ያላስገቡበት ቦታ የለም شفت كيف عالموቹ እነዚህ ቀድር ጃይሉ ተራው ሙቀልድ ሱፊ ኩራፊ لا يعرف قدر ابن تيمية وابن القيم كتاباته بإنصاف أنبيب عجائب الغرائب አለበት تفسير عجائب ነው የሐዲስ አረዳድ عجائب ነው ኢራዱ الأدلة عجائب ነው ቋንቋቸው ራሳቸው አረብ ናቸው ቋንቋቸው አረብኛ ነው ሙአህላት العلمية አላቸው ከምንጩ ቀጥተዋሉ የአላህ ተሲጦ አለበት የኢባዳ አይነት አላቸው ስለዚህ እነዚህ ሰዎች ቀድራቸው ያወቀ ሰው እድሜው ሙሉ ያለቅሳል በእነሱ የተናገረ ከሆነ وبالجملة لا ندعي له الإسماء لهما الإسماء ولا نزكي على الله أحدا ولكنهما عالمان شمسان وقمران لا يغيبان ولا يغربان ولا ينطمسان ولا يخفيان سلهونا إهينا والعلماء الدفاع ما درب باختصار إهيني مسلا ابن تيمية انقدياو إهيو لزمنات كتابه ታቂቦ ኢትዮጵያ ላይ የኢብኑ ተይሚያ ኪታብ እንዳይገባ የኢብኑ القيم ኪታብ እንዳይገባ የሙሐመድ አብዱል ወሃብ ኪታብ እንዳይገባ ካፊሮች ናቸው ወዲና ከፍራሉ ብለው የጮሁና ያገዱ ነበር አሁን ሳብሮ ገባ ማካነ ሊላሂ ይብቃ ይሄው ከወዲ ሰለፊይ የሆነ ወንድም ሆነ ሴት በሸርቅ በገርብ በአረቡ ዓለም በኤሲያው ዓለም በአውሮፓው ዓለም በአፍሪካው ዓለም በመላው በኢትዮጵያ በዓለማችን ሰለፊ ሱኒ የሆነ የኢብኑ ተይሚያን የኢብኑ القيم ኪታብ ያላከለ ያላየ አላወቀም ምናልባት ሱኒነት በእነሱ ብቻ አለካው ወላኪን የሱናን ማንነት አደባባይ አውጥተው ያስቀመጡ አካላት ናቸው فرحم الله ابن تيمية رحمة واسعة شفاء ما أسدى وإكفاء ما أهدى ولقاء ما أمضى وطيلة ما جاهد وعدد ما أحسن وبذل ورفع قدره مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين إنه جواد كريم وصل الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله